في هذا الفيديو سنقوم بجولة في غرفة إنتاج صديق إخوان من إسبانيا. أريكم فيها معظم الفراخ التي أنتجها هذا الموسم، كذلك أريكم معظم الأدوية والأطعمة التي يقدمها لطيوره. إذا أردتم التعرف أكثر على إخوان ومشاهدة أزواج الكناري التي يربيها، سأترك لكم رابط قناته في وصف هذا الفيديو تحت. ولكي لا أطيل عليكم، نبدأ في جولتنا بأول قفص معنا في فيديو اليوم، وهو مكون من مجموعة فراخ أغات أوبال فضي، وهو يعتبر من أجمل طفرات كناري اللون، وهو مطلوب بكثرة في إسبانيا. أما بالنسبة للقفص تحتهم مباشرة، فهو جامع لعدة فراخ كناري موزاييك أصفر. فصديقنا إخوان عاشق لطفرة الموزاييك الأصفر، على عكس معظم الإخوة الذين يميلون لتربية الموزاييك الأحمر. لكن هذه تبقى مسألة أذواق، والأذواق لا تناقش. وهو يضعهم في قفصين، واحد مفتوح على الآخر ليعطيه مساحة أكبر ويسهل عليه عملية تقديم الصبغة والباطي لهم. أما بالنسبة لهذا القفص فهو جامع لطيور بالغة، وهناك من يزيد عمره عن ال3 سنوات. يتركهم هنا ليعطيهم قسطا من الراحة. وهذا القفص بالذات مكون من بضعة ذكور سبق وأنتج منهم، سواء هذا الموسم أو مواسم سابقة. أما بالنسبة لهذا القفص بالأعلى فهو جامع لإناث كبيرة في السن، ونفس الكلام السابق ينطبق عليهم. أما بالنسبة لهذا القفص فهو مكون من فراخ موزاييك أصفر وأبيض متنحي أو بلون ريسيسيف، وهم فراخ هذه السنة، يجهزهم خوان ليبدأ بهم الموسم المقبل. ستلاحظون أن معظم الأقفاص في هذه الجهة فارغة، فمعظمهم كانت لأزواج أنتج منها خوان في هذا الموسم، لكنهم الآن في مرحلة غيار الريش، لذا لن يستطيع أن يريكم إياهم، وهم الآن يجمعهم في قفص كبير ليسهل عليه الأمر في العناية بهم. تبقى له زوج واحد أبيض متنحي، وهو حاضن لآخر فرخ وأصغر فرخ عنده لهذه السنة. قال لكم خوان اختاروا له اسم عربي في التعليق حتى يطلقه عليه. بالنسبة للأكل الذي يعتمد عليه إخوان في تربية طيور الكناري، فهو يتركز بالأساس على الباتي الأبيض، كذلك خلطة الحبوب،
وهنا يضع لهم باتي جاف في هذين المعلفين، وهو يرشحه لكم وبقوة، خصوصا عند تواجد فراخ صغيرة في السن، وهو يستعمل لهذا الغرض وايت دراي من شركة بينيتا. أما بالنسبة لهذا المعلف فهو يقدم فيه علف بديل للحبوب، فمعظم المربين المحترفين في إسبانيا أصبحوا في غنى عن الحبوب وكثرة تنظيف القشور بتقديم علف بديل للطيور، فهو يحتوي على كل العناصر المتواجدة في الحبوب. وهو يأتي على هذا الشكل شبيه بالكسكس نوعا ما. وهو يرشح لكم هذا العلف البديل للحبوب من شركة بينيتا، لأنه يستعمله منذ سنوات عديدة في تربية طيور الكناري. هذه خلطة الحبوب التي يقدمها لهم ونوعية الحبوب المتواجدة بها. وننتقل مباشرة إلى هذا القفص بالأعلى، وهو جامع ل3 فراخ آغات أوبال موزاييك أحمر، ما شاء الله المستوى رائع، وهم فراخ هذه السنة ومن إنتاج صديقنا خوان، نتمنى له التوفيق. وهو يقدم لهم فقط الباطي الجاف والعلف كبديل للحبوب. أما بالنسبة للأدوية والمكملات فهو يستعمل سيريباتيك لتفادي النقطة السوداء، كذلك سيريشوك لتزويد الطيور بالطاقة والحيوية، وكالسيكولينابي لتزويد الطيور بالكالسيوم الذي يخصهم، وفيتامين ك الذي يقدم بعد تقديم المضادات الحيوية للطيور، وهذا سيريبليما الذي يقدم في فترة تغيير الريش، وهو غني بمجموعة من الفيتامينات التي يحتاجها الطائر في هذه الفترة. أما بالنسبة لهذا فهو محمض يضعه في الباطي حتى لا تتكون بها فطريات. أما هذا فهو قاتل الفاش والطفيليات في ريش الطائر، وثمنه جد باهظ، $180 ل50 مليلتر من هذا المحلول، لكن مفعوله سريع جدا. يقدم في المشربية 1 مليلتر لكل 5 لترات من الماء، ويقدم للطيور لمدة 7 أيام مع تغيير الماء كل 24 ساعة. ومن ثم قل وداعا للفاش وكل الطفيليات المتواجدة في ريش الطائر. تريبيوتيك وهو يحتوي على بكتيريا نافعة لأمعاء الطائر. أما هذا فهو غني كذلك بفيتامين B وفيتامين K، ويقدم بعد معالجة الطيور بمضادات حيوية. هذا مثل تريبيوتيك، كلاهما يحتويان على بكتيريا نافعة للحفاظ على أمعاء الطيور بصحة جيدة. كان هذا كل ما يخص هذه الجولة. رابط قناة خوان على اليوتيوب في وصف هذا الفيديو تحت لمن أراد متابعته. أعطوني رأيكم إذا أحببتم مثل هذه الجولات عند مختلف مربي طيور الكناري في مختلف بقاع العالم، حتى نستفيد من خبرات وثقافات الغرب في تربية هذا الطائر. ما علي الآن إلا أن أودعكم. كان هذا كل ما في فيديو اليوم. أتمنى أن أكون قد أفدت ولو واحدا منكم، هذا يعني للكثير. لا تنسوا الضغط على زر لايك، الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس. كان معكم أخوكم محمد. إخواني وداعا.